السلام عليكم بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله جبت لكم لا غوسات تاع القنيدلات. اونفا راهي نص غوسات، يعني الله غالب كي جيت ندير المونتاج البنات راح لي الفيديو اللي خدمت فيه لاباط ولا فاخس، يعني ما عرفت لا نضحك لا نبكي، ضاقت لي بزاف. مي الله غالب والله، يعني هذه هي المره الثانيه وانا نخدم في القنيدلات وتروح لي لا فيديو سبحان الله تاع لاباط وتاع لا فاخس مازال ما كتبتش. ورايحين تصيبوا الوصفة مكتوبة بالتفصيل في صندوق الوصف، وراح نفهمكم كيفاش نخدموا لاباط. يعني بون بالنسبة لاباط راح نسحقوا 3 كيلات تاع الفارينة ونص كيلة تاع المارغارين تاع الفيتاج. وفي المزهر أنا رايحة نحل شوية ملون غذائي جل ولا بودغ. أنا فضلتها في الأزرق وزدت لها شوية في الملون غذائي في الأبيض، وطميتها بالماء والمزهر مع قرصة تاع الملح بيان سور، وطميتها بالماء والمزهر. لاباط هذا واش نسحقو. بالنسبه لافاخس درت كيلو تاع اللوز ورطل تاع السكر. كيما قلت لكم البنات بالنسبه لافاخس عندي كيلو تاع اللوز يقابلو رطل تاع السكر، توجور نفس كيما نقولوا كيله تاع اللوز تقابلها نص كيله تاع السكر. حكمت هذاك السكر وحده، درت له هذاك الرطل تاع السكر، درت فنجال تاع المزهر فيه، يعني دوبوه رجعوه شغل سيغو، ومن بعداتيك نفرغوه فوق اللوز ونزيدو زاز تاع القارص ونطموها بالبيض بلوس لافاني. بهذه الطريقه راح تجي الحشوه تاعنا بزاف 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 معسله بلا ما نعسلوها. يعني توجور نعاود لكم الرطل هذاك تاع السكر ندير فيه فنجال حتى الفنجال ونص تاع المزهر، نحرك السكر تاعي تري بيان حتى يذوب السكر هذاك، نقدروا نخليه حتى لربع ساعه. من بعد كي نشوفوا السكر تاعنا تعسل انا رايحين نفرغوه فوق اللوز هذاك، نعجنوه بالعقل ونشوفوا البيض. نبداو نضربوا البيض، حندير بيض كامل، نضربوا الحبه تاع البيض ونفرغوا بالعقل ونشوفوا حتى كي تنطم لنا العجينه. يعني البيض ما عندناش كميه محدده على حسب البيض الا كان كبير ولا صغير، مع الزاز تاع القارص بيان سور ولا فاني. هذه هي راح تكون لافاغس تاعكم، رايحه تجي بزاف بزاف معسله، ونوعدكم ان شاء الله المره الجايه كي راح تكون عندي كومون تاع القليدنات وعد ان شاء الله اني حنوري لكم بالتفصيل. وسمحوا لي الله غالب، يعني كانت فوق طاقتي، كنت بزاف متحمسه باش نحط لكم لا فيديو. قدر الله ما شاء فعل. دوكاتيك تكملوا تشوفوا كيفاش نفاصوني القنيدلات تاوعي. كما قلت لكم وعد المره الجايه باذن الرحمن اني رايحه نحط لكم الوصفه بالتفصيل الممل. فرجه ممتعه. فوالا هاذيك البنات لاباط تاعي بعد ما ريحت. فوالا دوكاتيك راح نجي ناخذ كميه منها، يعني ما نخدمهاش كامل على مره باش لي تقعد لي يعني تبقى مليحه. يعني اشاك فوا نخدمو بشويه. هايليك يعني شوفوا كيفاش رايحه كما روح البنات. لازم لاباط تاعكم تكون يابسه باش تجيكم سهله عمليه تاع القريص تاع القنيدلات. هنا راح نعاون روحي بشويه تاع الفارينه. واش راني رايحه ندير، راني حادوكا نعجنها بالماشينه هكذا، نحلها نجوزها على رقم واحد، ومن بعداتيك نعاود نطويها هكذا ونعاود نحلها. باسكو شوفوا البنات لا ماركيتو الكولورون كومام يقعدوا بلايص ما يدخلهمش مليح ويقعدوا بلايص فونسي. صافي كلش راني راح نجي ندير هكذا، نبدا نفتح فيها قبل في الخشينه كامل باش نعجنوها. بس ندير لكم باش تشوفوا. فوالا هكذا. ومن بعد واش راح ندير، راح نجي نبلييها على 3 هكذا، ودائما نعاود نفتح ندير نكرر هذه العمليه واحد 4 ولا 5 مرات ونعاود نوليكم. هذيك البنات لاباط بعد ما طويتها 5 مرات وعاود فتحتها، شوفوا كيفاش تجي بيان ليس. يعني هايليك ماشي هذيك اللي تتلاصق، لازم تكون محكومه. هايليك دوكا واش ندير، نجي نحلها في الرقم قبل الاخير. يعني هنا ني حليتها في الخشينه كامل في الان، ومن بعداتيك نجي نحلها في 3 ومن بعد في 6 والاخرانيه في 8. يعني كاين ماشينات اللي يخدموا العكس، نتوما حلوها في الرقم قبل من الاخر ماشي في الرقيقه كامل. دوكا انا نحلها ونوري لكم كيفاش نكملوا.
هايليك البنات لاباط بعد ما حليتها في رقم 8 كما قلت لكم. دوكاتيك انا عندي هاد لاصيغي تاع القطاعات. هايليك يعني شريتهم 68,000. واش راح ناخذ دوكاتيك هنا الحجم تاع الحبه يولي ليكم، تحبوا الحبه كبيره ولا الحبه صغيره. انني حنستعمل طابع 120 120، والحشو انا رايحه نديرو 45 غرام. يعني الا كان حبيتو تستعملوا 110 اكو رايحين نديروا الحشو 40 غرام. يعني كل ما تزيدوا في النمرو في لومبورط بياس تاعكم اكو رايحين تزيدوا 5 غرامات. يعني كما قلت لكم انا 120 راح ندير 45، واللي حبت دير 110 اي حتستعمل 40 وهي رايحه. يعني لازم تزيدوا ولا نقصوا. دوك هاتي كان هنا نجي نقطع كامل لاباط ديالي ب 120 هكذا. يعني توجور لاباط كي تحلوها دائما تكونوا دايرين فارينها من التحت هكذا باش ما تصغرش، يعني ما تكمش. هايليك دوكاتي كان نحلهم كامل نحطهم في اوناسيات وحده فوق وحده وندير الفارينه بيناتهم نغطيهم بصاشي ونجو نخدمو كيف. هايليك البنات لاباط بعد ما طبعتها كامل هاهي درتها هنا في صنيوه وغطيتهم بالبابي. وهايليك هنا الحشو ديالي كما قلت لكم وزنتهم 45 غرام. دوكاتيك بسم الله نبداو نشكلو في القنيدلات. وتوجور غطيو لاباط تاعكم باش ما تنشفش باسكو هي ديجا راهي يابسه. ودائما وابدا الفارينه في البلون طرافا يعني باش تعاونكم مليح هكذا. دوكا واش راح ندير، عندي هنا بياض البيض. انا رايحه نجي ندهن الحبه تاعي، يعني لازم ندهنوها ببياض البيض باش كي طيب ما تتفتحناش باسكو لاباط راهي يابسه والعجين ولا لافرسان يعني حاكمه روحك. وانا حين نغلقوها القنيدلات تاعنا حيعاودوا يتفتحوا باسكو في زوج راهم ناشفين، يعني ما كاش حاجه اللي تلصقهم. وتوجور هنا روماركيو البنات ما رانيش نلحق للطرف كامل هنا، ما تلحقوش بياض البيض، يعني حوالي واحد سنتيمتر ما تلحقوش كامل البيض تماك باش هذاك التشرشيف تاع القنيدلات يجي عندنا شباب. هاي ليك هنا العجينه عفوا لافورس هذيك. واش راني حندير، حنجي نحطها هنا ونبلاطيها شويه برك. لازم البنات خذوا هاد النقطه بعين الاعتبار باش القنيدله تاعكم ما تجيش معوجه، لازم تحطوها في الوسط. اصلا ندير لكم برك هكذا باش تشوفوا مليح. فوالا لازم لافورس تكون في الوسط، يعني المسافه بين منا لهنا هنايا وهنايا هاي رايحه تكون كامل كيف. ودائما نعاون روحي يعني بالفارينه توجور هي اللي حتعاونكم بزاف. دوك هنا حنبدا لكم الطريقه الصحيحه ولا يعني التقليديه كيفاش نواسيو القنيدلات، من بعد نعطيكم طرق واحد اخرين ساهلين. قنيدلات توجور نجو نقرصوهم كيما دزيريات. شوفوا واش راني ندير البنات، ندخل شويه تاع لافارس في العجينه ونقرص، يعني ما يهمش تخلوا مسافه بعيده، يعني هنا ما يهمش باسكو انا حين نطلعوها يعني رايحه تتكمش كامل، ماشي كيما عكس الدزيريات اللي لازم يكونوا مستفين وحده قدام وحده. دونك هكذا نجي توجور ندخل اللوز في العجينه. كاين بزاف اللي يقرصوها ما يدخلوش اللوز ومن بعد ما تحكم لهمش يعني مليح. جو بريفير هكذا باش نضمنوا الحبه تاعنا سيغ ماهيش رايحه تفتح. وهذه كما قلت لكم الطريقه التقليديه هكذا نديروها. دوك نوريلكم طريقه واحده اخرى تجي بزاف سهله بالنسبه للناس اللي جاتهم هاد الطريقه شويه صعيبه. يعني كي تكونوا تخدموا البنات ما تقلقوش، يعني كاين سورتو المبتدئات ماشي من نهار الاول راكو رايحين نجيبوها. انا وحده يعني شخصيا يا حسره ما جيت تعلمتهم، يعني كنت هكذا نخدم عجينه كنت نتعلم في الكاوكاو وتوجور نخدم ونعاود حتى مشات يدي فيهم. هاي ليك الحبه تاعنا كيفاش تكون. دوك هذيك البنات رايحه نجي بهادوما رايحه نسيي نطلع الحبه تاعي. هاي ليك يعني راني نواسي غير من التحت. شوفوا هنا الفوق ما توشيتهاش كامله، راني حنخدم غير من التحت. هنايا برك كاين شويه تاع الهواء مازال لي داخل، توجور تقبوه باش كي طيب الحبه يعني رايحه تجي شابه. هاي ليك بسم الله نبدا كما قلت لكم راني نخدم غير من التحت، من الفوق مازال ما توشيت والو. شوفوا ديجا الحبه تاع القنيدله تاعي راهي بدات تبان. فوالا هكذا ونبدا نطلع في الحبه ديالي هكذا.
يعني توجور سقم للتحت. ندير لها القاعده ديالها. هاد الفرينه يعني ما تهمش، من بعد رايحين نفضوها باسكو رايحه تعاوننا بزاف في الخدمه. يعني شوفوا القنيدلات كاين اللي تحب تخليهم هكذا يجوا شغل سليله، وكاين اللي تحب تزيد تخنقهم هنا شويه باش يتفتح. شوفوا البنات كيفاش يتفتح عندي من الفوق. فوالا هكذا. دوك هاتيك نجي نحكم الحبه تاعي هكذا بين صباعتيا باش ما تفتحليش، مانيش مزير عليها يعني شيء دابر. ونجي هنا من الفوق نزربع كامل اللوز ديالي. شوفوا الحبه كيفاش بدات تبان. يعني طريقه سهله برك، ما تتقلقوش، اخدموا بعقلكم. يعني كي تكونوا تخدموا سيو كونوا الاز حاجه ما راهي مقلقتكم، اخدموا عاودوا خدموا عاودوا حتى كون رايحين تنجحوا فيها باذن الله. ماهيش حاجه صعيبه. هاي ليك البنات شوفوا الحبه كيفاش جات. كما قلت لكم هنا كاين تحبوا تحبطوا لها هديه باش سيغ ما تفتح لكمش، يعني ما تطيحش الحبه، تسقموا لها القاعده تاعها، ولا تحبوا تزيدوا طولوها، ولا يعني هذه الطريقه الصحيحه تاع التشكيل تاع القنيدلات. هنا انا رايحه نزيد لكم حبه واحده اخرى، على بالي لا فيديو رايحه تجي شويه طويله، بصح يعني اني حبتكم كامل تستفادوا. واللي جاتها هاد الطريقه واعره هاي رايحه دير الطريقه هذه اللي وريتها لكم. الله اكبر. عندي شغل زعما اللي مساكنه بلاد غدوه. دوك هاتيك البنات نجوز نوري لكم طريقه تانية. يعني هذه حتجيكم سهله. نصحوا شنو النتيجه؟ انا نفضل يعني النتيجه تاع الاولى، يعني هي اللي تخرج متحوفه بوكو بلوس. هنا في الاول نفس الطريقه نجي ندير بياض البيض، ودائما ما نلحقوش الاطراف. فوالا. يعني بلاد كيما قلت لكم كي تكونوا تخدموا في الحلوى خدموها وانتم في وسطكم. انا صراحه كي نبدا هكذا الحلوى سورتو لا ديكوراسيون هكذا التشكيل تاع الحبه نصيب بزاف راحتي، ننسى كامل روحي، يعني نخدمها بحب هكذا. توجور نبلاطيو الحبه تاعنا شويه، وسيو توجور تكون الحبه تاعنا دائما في الوسط، والفارينه نعاونوا روحنا توجور بالفارينه. دوك واش نجي ندير هنا البنات اللي قلت لكم هاد الطريقه اللي يعني تجيكم شويه سهله، بداو تعلموا بها ومن بعد كي تمشي يدكم روحوا للطريقه الاخرى. هاي واش نديروا شوفوا، يعني نجيو نخدموها شغل كيما المقعدات هكذا. توجور الفارينه من تحت نقسموها على 2 ومن بعد نقسمها على 4 هكذا. هنا شوفوا اني درت شويه، هذه جات شويه حابطه، دوكا رايحه تجي شويه معوجه الحبه. شوفوا ومن بعد كل جزء نقسمه على 3 هكذا، 1 2 3. هاي كل ربع نقسمه على 3 هكذا هكذا. فوالا. دوك هاتيك هاي لي كيفاش عندي الحبه. دوك هاتيك نفس الطريقه كيما من قبل، نجي منا من تحت نبدا نطلع في الحبه تاعي غير بالعقل توجور. يعني بهادوما راني نخدم غير من تحت برك، وهنا بهاديه نشد الحبه تاعي نعاونها باش ما تفتحش، ماشي يعني هكذا مي راني نخدم غير بالتحت باش الحبه تاعي من الفوق ما تنحليش بزاف. فوالا هكذا. نجي هنا نطول شويه برك الحبه ديالي، وهنايا نجي نفتح هذاك اللوز كامل. هاي ليك نزربعو كامل بالكيردو. كما قلت لكم ماشي حتعطيكم نفس النتيجه تاع الاولى، مي كومام راحين تبداو تتعلموا بها. كي تمشي يدكم مليح تعاودوا توالفوا الطريقه هذيك الاولى. هنا جوست نتقب برك شويه من تحت، دائما كي تشوفوا الهواء مازال لكم من تحت دائما تقبوا الحبه تاعكم بالكيردو. هاي ليك شوفوا البنات كيفاش جات. هاي ليك دوكا تيك انا نكملهم كامل هكذا. وشنو البنات كي تجوا ديروا في السنيوه لازم تحطوهم هادي
تكالي هذه، يعني يكونوا متلاصقين، هذه تكون قدام هذه، وتحطوهم في السنيوه بنفس الطريقه حتى تعمر كامل السنيوه تاعكم. ولازم كي تجوا طيبوهم ما طيبوهمش تمتم، لازم تبات الحبه، يعني تخلوا السنيوه تاعكم تبات باش غد من داك طيبوها. باسكو لو كان نطيبوها يعني نصبروا عليها 3 سوايع ولا 4 ماشي حتيبس عندها مليح، لازم الحبه تنشف مليح وتيبس باش نطيبوها. دوك هاتيك انا نكمل نشكلهم كامل، نخليهم يباتوا ونعاودو نوليو نشوفوا كيفاش نكملوهم. وتاني حبيت ننبه كيما قلت لكم حاجه وحده، هي نورمالمون القنيدلات في الاصل ما يتعسلوش، يعني راني نقول لكم ونعاود نورمالمون في الاصل ما يتعسلوش. ولاباط هذه نورمالمون نطيبوها فوق الفرن، يعني كاش نهار راني حنعاود نوعدكم راني حندير لكم الوصفه الاصليه تاع القنيدلات. مي هنا عندي زبونه ما عليا غير نلبي لها الطلب تاعها، هي حبتهم معسلين، قالت لي حبيتهم في الكو كيما تزيريات بكلافون تاع القنيدلات هكذا. دوك هاتي كيما قلت لكم انا نبيتهم نعسل، من بعد تشوفوا كيفاش نعسلوهم كيف. دوك هاتيك البنات نجوز نوجد الشربات اللي باش نسقيو بها ولا نعسلو بها القنيدلات هذوما. واش راح نسحق هي نورمالمون يتعسلوا كيما قلت لكم التزيريات نورمالمون يتعسلوا قبل بالشربات ومن بعد نعاودوا لهم بالعسل. بصح كي تكون عندنا يعني كميه كبيره رايحه بزاف تعييكم هذه المرحله. انا واش راح ندير، راح نطيب شربات، نديرو كيلو تاع السكر مع كيلو تاع الماء، ومن بعد كي طيب راح نخلطها مع كيلو تاع عسل صافي. دوك هنا درت كيلو سكر وكيلو ماء، نحطهم فوق النار يغليو واحد من 10 حتى ل4 ساعه. نسحقوا يعني السيغو تاعنا هذا يكون شويه ثقيل، ما راهو بين العسل وبين الشربات، يعني لازم يكون شويه ثقيل. كي طيب راني حنعمر نفس الكيلو بالعسل ونخلطوها هنا كيف ونجو نعسلو كيف القنيدلات. هايليك البنات الشربات بعد ما طابت، هنا عندي كيما قلت لكم نفس الكيلو تاع العسل، راني رايحه نجي نخلطهم. هنا الشربات راهي عندي دافيه، ماشي سخونه بزاف وماشي بارده، والعسل راهي بارده كاريمون، تسمى دوك تدفالي بالحراره هذيك تاع الشربات هكذا. دوكا واش نجي ندير، هامليك القنيدلات تشوفوا كيفاش طابوا، شدوا بيان لا فورم تاعهم. هنا باش نفهمكم على الفرن لازم يكون مسخن من قبل، ومن بعد تنقصولو على 180 درجه، يعني ما يطيبوش بزاف، حوالي واحد 10 دقائق حتى ل4 ساعه ينشفوا شويه من تحت. شوفوا ما لازمش يحمروا بزاف، ومن بعد نطفيلهم من تحت ونشعلهم من الفوق هكذا. دوك هاتيك واش راني حنجي ندير، حنبيكيهم هنا من تحت هكذا باش يشربوا لي مليح الشربات. هي ولا غير صراحه نشوفوا البنات راهم طايبين، هنا عندي القنيدلات راهم باردين راهم معسلين لداخل. شوفوا الحبه يعني كان ندير صبعي هنا يدخل داخل، راهم بزاف طريين، يعني نورمالمون هكذا ما يسحقوش تعسال. مي كيما قلت لكم الزبونه هي حبتهم معسلين، دونك راني رايحه نعسلهم لها. هنا ما بيكيتش الحبه تاعي باش يشربوا العسل حتى لداخل هكذا يعني، ونخليهم داخل العسل واحد 10 دقائق حتى يشربوا مليح حتى لداخل، ونجو نقدموهم كيف في لي كيسات. هامليك البنات القنيدلات تاعنا بعد ما طابوا عسلتهم درتهم في لي كيسات. فوالا هذا هو الشكل تاعهم. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو واستفدتوا منها، ولا كانت عجبتكم ما عليكم غير ديروا لي جيم وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس هكا باش يلحقكم كامل جديد ديالي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.